سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، في احسن الظروف وفي احسن الاحوال. توحشتكم بزاف، نتوما توحشتوني. كنتمنى تكون بلاصتي بقات. المهم غادي نشارك معكم نهاري باي حاجة بالتفاصيل ديالو. المهم هاد البوماده هذه اللي وريتكم دابا ميبو صراحة زوينة بزاف، كنت حرقت في يديا. المهم غير هكايا ماشي حرقه لينيت، ولكن الحمد لله. كنت انا كنصاوب الكريب وختي كتصاوب حدايا في البغرير صافي، وبردات المقله وانايا قالت لي بلاتي، وحيدت يدي وعاود رجعتها ويتكب عليا الماء. تخيلوا معايا غير مع ديك السخونيه ديال المقله الماء طاب، عرفتي تحرقت ديال بصح، مكرهتش نغوت، ولكن الحمد لله الحمد لله طابت لي جلده، ولكن الحمد لله لقيتها عندي في الدار ديك الساعة دهنت بها. عرفتي راه كتحيد الحراق، ما كتخليش نهائيا الاثار ديالو، زوينة بزاف. احسن بزاف من بيافين. المهم راه اللي مجربه غادي يكون عارفها. صراحة النتيجة ديالها زوينة، ما كتخليش نهائيا الامارة ديال الحرق ما كتخليهاش. انا كنت واحد المرة كنت حرقت حرقه خايبة بزاف بزاف درجه الثالثة، ولكن الحمد لله بها وبالله ما بقى فيها شي اثر. ولكن كنت كناخذ نهار انا اللخت كناخذ وحده يعني، وهي كدير 130 درهم ديال العسل الحر هاد البوماده. المهم صافي من بعد بقات عندنا ديما، يعني ما خاصهاش خطاني، بقات لي الله يحفظ شي وحده كتحرق ولا شي حاجة تكون عنده. المهم غادي نشارك معكم نهاري هكايا، كنوجد الفطور ديالي من بعد ما فقت الصباح، راك عارفين روتين هكايا ديال الوجه. وعاد بعض المرات كنعكز ما كنبقاش قادرة نديرو، ولكن مكذبش عليكم ضروري بزاف. فاش كتكوني يعني كتشقاي كديري شي حاجة وانتي درتي قاديتي راسك هو الاول، كتحسي راحة صراحة واحد الراحة كبيرة. إيه فاش كتنوضي كتبداي نيشان في الفطور داكشي كيدوز عندنا النهار. انا بعدا كنقولها donc كيدوز النهار حالته. ايوا الحمد لله على كل حال. صافي هكايا من موراها مشيت حليت ال rideau ديال الصالون باش هكا كتدخل عندي الشمس للدار كاملة. انا هنايا صبحت ناعسه، اغلبية كنصبح ناعسه في هذا الصيف هذا، mais باش واحد كيرتاح وصافي. مازال ان شاء الله الدخلة ديال المدرسة ان شاء الله من تما وحنايا واقفين حتى يسالي العام ان شاء الله. الله يخلينا وليداتنا يا ربي، اللي ما عندهاش وليدات يا ربي يعطيهم ليها ويفرحها بهم. صافي هكايا كنوجد الفطور ديالي، درت غير قهوة وغادي ندير هكايا مسمن فيه الفرماج والعسل. صافي كان هو الفطور ديالي بسيط جدا، ولكن حاولت نقدمه بطريقة اللي زوينة. صافي قلت لكم هذا هو الفطور ديالي، الله يجعل البركة. المهم شبعت، راه كليت هادشي انا وبنتي، ماشي غير انا بوحدي، ولكن الحمد لله يا ربي ادي ما نعمه وحفظها من الزوال يا ارحم الراحمين. من بعد ما الفطور مباشرة كأي امرأة، يعني اللي عندها la vaisselle راه كديرهم فيها، اللي ما عندهاش راه كتغسلهم بيديها. صافي انا غسلتهم بيديا، ما عنديش اصلا la vaisselle راكم عارفين. صافي وهنايا انا جيت نشارك معكم هاد اللوايه هادي، درتها في الشرجم ديال الكوزينة، دابا دايرها في الشرجم ديال الكوزينة ودايرها في الصالون، وان شاء الله نديرها في البيوت الاخرين. ولكن البيوت الاخرين ناخذ فيها غير صغيرة بحال هاد اللوايه هادي، خديتها 130 درهم، ولكن راه رفعتني بزاف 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 والله. مبقاش مقابله معايا يعني واحد المكتب ديال الدولة صافي، ولكن بغيت باش مبقاش نهائيا نبان وداكشي، غير باش هكا تحجبي عليك شوية النظر وصافي هكايا. وكي تدركت شوية الشمس، ما عنديش انا ال rideau في الشرجم، عرفتي كتدخل لي الشمس بزاف على وجهي صافي. وهاد البلاكار هذا جيت نشاركو معكم، نشارككم معكم ان شاء الله حتى ال résultat final ديالو زوينة بزاف. المهم خديتهم ايكيا 560 درهم، طلعوا ليا بجوج. وهاد الخشبة خديتها ب20 درهم، يعني طلع ب560 درهم. ايوا داك النهار ركبتو انا وجارتي. عرفتي اش نقول لكم، قلت ما غاديش يصدق، ولكن الحمد لله هي اللي تقبات لي وهي دارت كلشي. ولكن عرفتي قلت لها ما يمكنش الناس بلا ما نركبو. شريته اليوم حتى العشية عاد جبته والغد ليه ركبته. صافي كان هذا هو البلاكار ديالي اللي صراحة كنت خايفة ياخذ لي l'espace بزاف ال couloir، حيت عندي ال couloir غير صغير، ولكن راه نهائيا اللي عنده هكا المساحة الصغيرة في الدار راه يديروا. راه عرفتي راه جا رائع بزاف، قلت لكم وغادي نبقى ما قاديش فيه بزاف ديال الحوايج. انا دابا درت فيه غير les plateaux، ولكن غير بين ما هكا كيرجع لك ال moral مزيان، يعني كيكون بحال دماغك خاوي شويه، كتقرا تعرفي فين دير اشنو ديري فيه وداكشي. دابا باقي ما عنديش نهائيا الكانه ديال دماغي يخدم ولا يفكر شنو ندير فيه. صافي راه صراحة قلت لكم راه جا زوين بزاف. اللي عندها مساحة صغيرة في الدار ولا ال couloir ديرو، راه كيجي زوين بزاف. كنت بغيت ندير ثلاثة ولكن قلت ندير غير جوج، خفت ثلاثة يضايقوا ليا بزاف ديك ال couloir، ولكن جوج اللي جاوني مزيان. كنت درت ثلاثة كان غادي ما يجيش زوين. صافي كنتمنى يعجبكم نتوما وتاخذوا فكرة صغيرة عليه. هكايا. واللي خايفة قلت لكم منه تاخذوا، حيت انا كنت خايفة المرة الاولى كنقول ناري ولا ما جانيش ولا زاحمني ولا شي حاجة هكا، ولكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يعني المهم راجلي اللي كنت خايفة نبدا يغوت عليا عليه، ولكن نهائيا عجبو حتى هو. وغادي قلت لكم يجمع ليا بزاف ديال التبقشيشه. صافي درت فيها هكايا شميعات من الفوق، الشميعات واخداهم جوج واخداهم 5 دراهم وجوج واخداهم 10 دراهم، لا غلا على مسكين، وحاولت نقادهم اي حاجه. صافي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ايوا من بعد عاد خرجت الحوايج ديال النشار لبرا، حيت كانت الماكينة خاصة ليا ويلا صوبتها في ديك الوقيته. صافي صبنت الحوايج صافي خرجتهم على برا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلب ديالكم. عجبكم الفيديو ديالي، عجبكم المحتوى ديالي، ما تنساوش abonner في la chaîne. يلا بسلام عليكم.